اوكي، اليوم بدنا نكمل حكي عن ال Differential Amplifiers. اوكي، اليوم بدنا ننظر لل Differential Amplifiers على ال Higher Level. اوكي، مش على Transistor Level. طبعا على شكل ال Op Amps، بس هون بنحكي عن ال Differential Amplifier بشكل خاص. اوكي. فعلى ال Higher Level عندنا two setups بنقدر نستخدمهم، ال Differential Mode وال Common Mode operation. اوكي، فبالنسبة للديفرنشال مود عندنا الديفرنس هون بالسيجنال على الانبوت في إلها جين لحال مختلف عن لو شبكناه زي كأنه common mode. الريشيو ما بين الديفرنشال مود جين والكومن مود جين بيكون هو ال CMRR للامبليفاير أو للديفرنشال امبليفاير اللي هو بنسميه الكومن مود ريجكشن ريشيو. اوكي، وهذا هو نسبة تضخيم السيجنال مقارنة مع تضخيم النويز، اوكي، اللي بيظهر على الاوتبوت. فبالنسبة للديفرنشال انبوتس، اوكي، بكون عندنا two signals بهذا الشكل. عادة بتكون نفس السيجنال. البوزيتيف بدخل، خلينا نقول واحد من خلينا نقول positive peak للسيجنال بتدخل من هون والنيجاتيف من هون. اوكي، لكن نقدر برضو ننظر له في هذا الشكل بحيث انه VD ال difference voltage يساوي VI1 ناقص VI2 الفرق بينهم. اوكي، فإذا هذه كانت ال positive peak، هون بده يظهر عندي negative peak، فبتكون ال VD هو ضعف طول البيك. اوكي، بكون من هذا لهذا. ال common inputs VC اللي بنسميها هو الافريج ما بين التو inputs. كيف عندنا VI1 plus VI2 تقسيم 2 بكون الافريج، لأنه بيظهر النويز على التو inputs. الاوتبوت فولتج الآن بده يكون هو combination من ال differential mode والcommon mode. ف V out هون بشكل عام بيظهر يساوي AD اللي هو ال differential gain times VD ال difference voltage plus AC اللي هو ال common mode gain ضرب VC اللي هو ال common voltage. فهون عندنا هذه التسميات VD difference voltage، VC ال common voltage، وعندنا AD ال differential gain وال AC اللي هو ال common mode gain. If the inputs had opposite polarity، okay، زي ما حكيت انه هون مثلا عندي positive peak، هون عندي negative peak لنفس السيجنال. VI1 equals negative VI2 which equals to VS. okay. ف VD في هاي الحالة equals VI1 minus VI2 يساوي VS minus negative VS. هذا يساوي 2VS. اوكي، ففي هاي الحالة VD هون بيشوف البيك من هون للبيك النيجاتيف. اوكي، نعتبر انه هذا مشبوك هون. هذه الكونديشن انه يكون عندنا نفس السيجنال سورس، positive terminal هون خلينا نقول والنيجاتيف terminal هون. الآن بالنسبة للcommon voltage VC equals 1 over 2 times VI1 plus VI2 which equals to 1/2 times الآن VI1 اللي هو VS زائد الآن عندنا negative VS ل VI2. okay. هذا يساوي صفر. okay. ففي هاي الحالة الكومن voltage راح يكون صفر على الاوتبوت. ف V out equals AD times VD plus AC times VC. هذا يساوي AD times 2 VS okay. اللي هو هذا الفولتج plus AC times 0 بضل عندنا 0 هون. ففي الأخير هون الاوتبوت راح يكون 2 times AD times VS. okay.
the output is the differential gain times twice the input signal applied to one of the inputs. Okay. Then if the inputs had the same polarity, okay, يعني نفس الفولتج هون بدي يظهر بنفس البولاريتي على الفولتج هذا اللي هون، راح يكون عندنا VI1 equals VI2 which equals to VS. Okay. ف VD equals VI1 minus VI2 which equals to VS minus VS equals 0 volts. Okay. فهون الديفرنس فولتج الآن يساوي صفر. الآن بالنسبة للcommon voltage هذا يساوي 1 half VI1 plus VI2 which equals to 1 half times VS plus VS which equals to 2 VS divided by 2 بيطلع لنا VS. Okay. فالoutput voltage هون راح يكون AD times 0 okay زائد AC times VS فبيطلع لنا الاوتبوت AC times VS. Okay. فكل الاوتبوت هون راح يظهر من الكومن مود gain. Okay. The output is the common mode gain times the input signal applied to one of the inputs. Okay. أو applied to both inputs. Okay. لأنهم متساويين زي كأنه عندي short هون. Okay. وهذا مش موجود. لأن measuring AD and AC. Okay. فالآن احنا نفرض عندنا هون differential amplifier بدنا احنا نطلع شو قيمة AD AC منه. فبنقدر نسوي set ل VI equals 0.5 volts and VI2 equals negative 0.5 volts. فهون نقدر نشبك يعني DC voltage واحد نص فولت وهون سالب نص فولت ونقيس الاوتبوت. اوكي. لان بناء على الاوتبوت نقدر نعرف AD. ف VD equals 0.5 volts minus negative 0.5 volts بيطلع لنا 1 فولت. اوكي. VC طبعا واضح انه راح يطلع لنا صفر فعندنا 5 minus 5 divided by 2 اللي هو 0. ف Vout equals AD times VD plus AC times VC اللي هو هون عندنا راح يكون AD times 1 volt plus AC times 0 volts بيطلع لنا AD. بس هون AD راح يطلع لنا بالفولتج فأنا بس أسوي هذا السيت اب هون شو ما أقيس على الأوتبوت كفولتج هذا الفولتج بعطيني قيمة الديفرنشال جين. طبعا واضح انه الديفرنشال جين اذا كان قيمة عالية طبعا الباور سبلاي احنا متعارف عليه يعني ما راح يوصل مثلا نفرض القيمة ال AD 200 ما راح يطلع هون عندنا 200 فولت. فاحنا بنقدر نعدل على هذه السيت اب بحيث انه ندخل VI1 تساوي مثلا نص ملي فولت و VI2 تساوي نص سالب نص ملي فولت راح يطلع هون الاوتبوت عندنا بالملي فولتس. اوكي. فممكن يطلع مثلا اذا الجين 200 مثلا بيطلع لنا هون عادي 200 ملي فولت فبنعرف انه AD equals 200. So the output voltage is numerically equal to the value of AD. اوكي. الآن لو سوينا set VI1 equals VI2 equals VS حطينا 1 فولت. اوكي. فشبكنا هذول shorted وشبكنا فيهم DC voltage مثلا 1 فولت. اوكي. فبنعرف انه VD راح يكون يساوي صفر و VC راح يكون 1 زائد 1 اللي هو 2 على 2 راح يطلع عندي هون 1 فولت. اوكي. في هاي الحالة ف Vout الآن يساوي AD times 0 plus AC times 1 فولت. فالاوتبوت بده يكون AC times 1 فولت. فشو ما طلع عندي هون كفولتج راح يعطيني الكومن مود جين. فنفرض الكومن مود جين 5 مثلا او نعرف انه دائما الكومن مود بده يكون قيمته اقل بكثير من الديفرنشال مود.
فإذا كان خلينا نقول 5 بده يطلع عندي هون 5 فولت، بيكون عندي هذا قيمة الكومن مود gain. The output voltage is numerically equal to the to the value of AC. Okay. الآن ال بدنا نصل له اللي هو الكومن مود ريجكشن ريشيو CMRR. الآن هذه قيمة مهمة بالنسبة للديفرنشال امبليفايرز. هي بتحدد يعني كل ما كان قيمة CMRR أعلى كل ما كان الديفرنشال امبليفاير أحسن. بمعنى آخر اللي بيكون الديفرنشال جين فيه عالي نسبة للكومن مود جين. اوكي. وزي ما شفنا الكومن مود جين هي عملية تضخيم بس عادة بتكون للنويز، والديفرنشال جين بيكون تضخيم للسيجنال اللي احنا بدنا نضخمها. اوكي. فالCMRR is the amplifier's ability to reject the common signal appearing on both inputs such as noise. Okay. فالCMRR في الأرقام العادية equals AD على AC، فهو ratio ما بين الديفرنشال gain والcommon mode gain. عادة احنا بنشوف هذه القيمة بالدي بيز، okay, في الديسيبلز. فالCMRR in dB equals 20 times log base 10 للريشيو اللي هو AD over AC. okay. طبعا احنا بنقدر نستخدم هذا الاناليسيس هون عشان ندخل ال CMRR في ال Vout equation. فهون عندنا Vout equals AD times VD plus AC times VC which equals to AD times VD. هون طلعنا عامل مشترك من الجهتين. طبعا هون ما في عندنا AD times VD، فمنقسم وبنضرب في AD VD. هون بصير زي كأني ضربت بواحد، طلع المضروب الفوق عامل مشترك بينهم، بضل عندي هون 1 plus ACVC over AD times VD. الآن بنعرف إنه ال AD over AC اللي هو ال CMRR. كيف هون بصير 1 على CMRR عشان هذا عكس ال CMRR ratio. ففي هاي الحالة يعني اللي اختفى عنا من هون اللي هو ال AC. فبنقدر بس إذا عرفنا ال differential أو ال difference voltage وال differential gain وال CMRR وال common mode voltage نطلع قيمة Vout. أوكي. هذه مليح المعادلة إذا بدنا نقارن كيف تأثير ال CMRR. طبعا راح نشوف هذا في مثال. Okay, الآن example 6. Calculate the CMRR for the amplifier measurements below. كيف هون عندنا هذا differential amplifier هذا نفسه هون وهون شبكناه بالطريقة الأولى في هذا الشكل، حطينا نص ملي فولت هون وسالب نص ملي فولت هون على الانبوتس، طلع عندي الاوتبوت يساوي 8 فولت. رجعت شبكت 1 ملي فولت هون 1 ملي فولت هون، طلع عندي الاوتبوت 12 ملي فولت. فبناء عليه بدي احسب شو السي ام ار ار. فمشان احسب السي ام ار ار بحتاج اني الاقي الديفرنشال جين والاقي الكومن مود جين. الان هذا السرب بيطلع لي الديفرنشال مود جين، هذا السرب هون بيطلع لي الكومن مود جين. اوكي. فمن القيمتين بقدر اطلع قيمة السي ام ار ار. اوكي. الان بالنسبة لاول سرب عندنا الانبوت او الديفرنس فولتج في دي يساوي 0.5 ملي فولت minus negative 0.5 ملي فولت اللي هو 1 ملي فولت. والاوتبوت في هاي الحالة عندنا 8 volts. ف AD equals V out over VD which equals to 8 volts على 1 millivolt. ف AD equals 8000. okay. فبنلاحظ من 8 فولت حسبنا انه ال differential gain 8000. لو كان هون عندنا نص فولت وهون نص فولت لازم يطلع عندنا هون 8000 فولت. اوكي. فمستحيل يعني في هذه الالكترونكس انه يطلع عندي هون 8000 فولت. فبنستخدم عادة الملي فولتس. اوكي.
اوكي الآن بدنا نحسب الكومن مود جين. فواضح ان هنا 1 ملي فولت plus 1 ملي فولت divided by 2 اللي هو الافريج لقيمة VC بيطلع لنا 1 زائد 1 على 2، بيطلع لنا 1 ملي فولت. اوكي الآن الاوتبوت V out is 12 millivolts، فال AC equals VR على VC اللي هو 12 millivolts على 1 millivolt، يظل عندنا هون 12. اوكي فالآن عندنا الكومن الديفرنشال مود جين وعندنا الكومن مود جين. الآن نقدر نحسب ال CMRR. CMRR راح يكون 8000 تقسيم 12 اللي هو 666.7. الآن دائما هذا القيمة هاي هي اللي بتحدد. مثلا لو بدي أسوي مقارنة ما بين عدة differential amplifiers، هذا الرقم بيحدد أي differential amplifier أفضل من differential amplifier. فكل ما كانت القيمة أعلى كل ما كان هذا أفضل، بيكون نسبيا ال differential gain أكبر بكثير من ال common mode gain. يعني لو بدي أحول هذه القيمة لل dBs، أوكي، وهذا طبعا القيم العادة المستخدمة هم في الدي بي بالنسبة للسي ام ار ار. عندنا 20 log اللي هو 666.7 بيطلع لنا 56.48 دي بيز. اوكي الآن هون عندنا example 7. Determine the output voltage of an amplifier for input voltages of. الآن هون عندنا two different input voltages، يعني ما عندنا الايديال كيس زي شفناه قبل شوي انه different polarities ودخلنا the same voltage وحسبنا ال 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 differential gain وال common mode gain. اوكي هون عندنا مثال خلينا نقول اقرب واقعي. ففي عندنا VI1 equals 150 microvolts and VI2 equals 140 microvolts. Okay, فهذه قيمة two inputs VI1 و VI2. The amplifier has a differential gain of فعندنا AD equals 4000. Okay, and the value of the CMRR فعندنا حالتين. أول خلينا نقول عندنا two different differential amplifiers. واحد قيمة CMRR تبعته 100، الثاني 10 أس 5. Okay, so this is 10 to the 5، وفي الحالة الأولى عندنا 100 قيمة CMRR. فهون بنقدر نلاقي ال output voltage V out اللي هو يساوي AC times AD plus VC times AC. okay. طبعا هون ما عندنا AC ال common mode gain، فبنقدر نستخدم معادلة السي ام اللي دخلنا فيها السي ام ار ار. اوكي فخلينا أول شي نلاقي differential voltage VD equals VI1 minus VI2 اللي هو 150 microvolts minus 140 microvolts، طلع لنا 10 microvolts. و VC equals the average بينهم 150 microvolts divided by plus 140 microvolts divided by 2، طلع لنا 145 microvolts. okay. اوكي فالآن في عندنا الحالتين 100 للسي ام ار 100 والحالة الثانية اللي هو 10 to the 5. اوكي طبعا نقدر نستخدم هذه المعادلة. اوكي كون السي ام ار مذكور بها، وبدنا نستخدم المعادلة او نقارن مرتين ما بين السي ام ار قيمتين مختلفات عن بعض. الطريقة الثانية بنقدر نحسب الكومن مود جين من معادلة ال CMRR. ف CMRR تساوي AD على AC، وعندنا AD وعندنا ال CMRR بنقدر نلاقي AC equals AD على CMRR. بس في هاي الحالة بدنا نحسبها مرتين للفرعين A و B.
كيف هون في المثال بدنا نستخدم هذه المعادلة مباشرة، فعنا VR equals AD VD times 1 plus 1 over CMRR times VC على VD. كيف هون بنعوض 4000 times طبعا هون الديفرنس فولتج اللي هو 10 microvolts times 1 plus 1 over 100 times 145 microvolts divided by 10 microvolts. هذا بعطينا 40 millivolts times 1.145 which equals to 45.8 millivolts. Okay. الآن لو غيرنا قيمة ال CMRR صارت أعلى، الآن أعلى بكثير. ف V out طبعا استخدام نفس المعادلة بس تغير هون إن ال CMRR. V out تساوي 40.006 millivolts. اوكي. فطبعا هون الملاحظة إنه طبعا هذا القيمة أفضل من هذه القيمة. اوكي. الأعلى لا تعني إنها أفضل. ideally اوكي لو كان ideal op amp أو ideal amplifier differential amplifier المفروض الانبوت راح يكون 10 ملي فولت سوري 10 مايكرو فولتس اللي هو الفرق ما بين التو انبوتس. اوكي. ضرب 4000 المفروض يطلع عنا الايديال او الاكشوال فاليو لازم يكون 40 ملي فولت. اوكي. ففي حالة انه السي ام ار ار قليلة النويز في عنا هنا 5.8 ملي فولتس نويز زاد هون. اوكي. فالايديال output V out المفروض يكون 40 ملي فولتس. فاللي بدنا نلاحظه هون في عنا 5.8 ملي فولتس نويز زاد على الاوتبوت هون. بينما في هاي الحالة بس يكون CMRR عالي كثير النويز اللي انضاف هنا راح يكون 6 مايكرو فولتس. اوكي يعني 0.006 ملي فولتس. فهذه الناتج هون أقرب إلى الناتج أو القيمة المفروض تطلع لنا هون على الأوتبوت. ف for the ideal case the output voltage should be 40 millivolts. اوكي. و CMRR كل ما كان أعلى كل ما هذا سوى projection للنويز وطلع لنا الناتج الايديال المفروض نشوفه هون على الاوتبوت.